مرحبا، أنا فراس، جيت من ألمانيا مشان معالجة الأسنان. طبعا جيت على مركز International Plus. قمت بزراعة الأسنان. نهاية بتشكر كثير الشكر ل International Plus، سواء العاملين، الدكاترة، جميعا المصورين. وبنصح الجميع، أي حدا يفكر بزراعة أو معالجة الأسنان يجي على International Plus.